كيسولوك شنو هي احسن طريقه باش تتعامل مع واحد الانسان ما مزيانش ليك، ولا مع واحد الانسانة ما مزياناش ليك. خويا ولا اختي، طلع لكم هذا ال reel، احسن طريقه باش تتعامل مع بنادم ما خدامش ليك هي ما غتعاملش معاه اصلا من الاول. سالينا. واحد الانسان ما خدامش ليك تساوي الله يعاون، واحد الانسانة ما خداماش ليك حتى هي تساوي الله يعاون. اي واحد ما خدامش ليكم عامرة في خاوية كان هنا الله يعاون، وما تبقاوش تعاملوا معاه. علاش؟ حيت انت اخويا ولا انت اختي طلع لك هذا ال reel غير واحد الانسان عادي بحالك فحالهم، انت ماشي طبيبه نفسانيه ولا انت ماشي طبيب نفساني باش تشد بنادم تبقى تعالجو وتبقى تقريه وتوريه كيفاش يتعامل معاك. واحد الانسان ما خدامش ليك غتقول ليه الله يعاون، ولا واحد الانسان ما خداماش ليك حتى هي ما غتبقاش تتعامل معاها وحتى هي غتقول ليه الله يعاون. واي واحد ما خدامش لينا غنقولوا ليه الله يعاون. حنا بنادم عادي ماشي des psychologues باش نبقاو نعالجوا بنادم ولا العقد ديال بنادم، ولا نبقاو نشدوا بنادم ونقريوه بالصبوره والسيلو كيفاش خاصو يتعامل معانا. واحد بنادم واحد النوع ما خدامش لينا ما غنبقاوش نتعاملوا معاه وسالا الفيلم. جا ولا انت طلع لكم هذا ال reel عارفين شي واحد ما خدامش لكم غير كيحمق عليكم داك الراس، ما زيدكم والو، ما فيدكم بوالو، ما نافعكم بوالو، غير كضيع لكم الحجرة وكضيع لكم l'énergie، ما تبقاوش تتعاملوا معاه وتهلاو ليا في ريوسكم الابطال.